Oui سكان المملكة، مرحبا بكم في destination أخرى تانيك. وعلى طيح في الماء وتزيد اللوحة تعطيك للراس. نشوفوا هذا، اوف، قوما وجهه مع الارض، غادي ينوض بلا نيف ولا بلا فم. ولا هذا ب trottinette يجري وينقز ويلصق في سطح. هيا قال لك راه normal، ما صرا والو. شفتوا علاه ال casque مليح؟ ضرب راسه direct. كاين اللي يبغوا يديروا لقطات بصح تكمل عليهم mal، كيما هذا ما عينه تهرسو، بغا يلعبها cool عشان مضيع المستقبل تاعه. يا درا تكون في عرس واقف في بلاصة كاع الغاشي يشوفوك، ايا سروالك يطيح. اي هذه لقطة كاع ما تتوقعهاش، واقف في امان ربي سروالك يطيح. اللي قدامها راهم صارينها لاعبينها ما صرا والو، انا نتما نطرطق بالضحك في وجهه. هاد اللقطة غادي يقعدوا يهضروا عليها les invités حتى اللي يولوا شوابين. هاد السيد ça y est دخل في التاريخ تاع العائلة، في اي مناسبة غادي يولوا يوصوه باه يلبس حزامة غادي تلصق فيه حياته. الك تحسب كان يعصر روحه والسروال طاح له. رباني كشفة أبدية. هادي صاري لها كيما تاع ما تسوقش وتهضر في التليفون. إلا تاني ما تشويش وتهضر في التليفون، لخاطرش قادر بلا ما تعبا تحط تليفونك ينشوى. هذا باينة كان يكذب على صاحبه في التليفون، هيا خرجت فيه direct. هذا التليفون راح دروك غير طفيه ويوقع فوق مخدة. لا هذا حمار، غادي يقيس ثاني مخدة في الدار ويشعلها، والدار غادي تاني تشعل كاع البلاد. لا بصح هذا مشي هو، راني غير نوري زعما وين قادر توصل. même كو تكون حمار تاع بولا jamais تصرالك لقطة كيما هاك وتروح على وجهك direct. هذا دار gommage لوجهه، هذا حط كاميرا ايوا زعما هود à genoux باش يدومونديها للزواج. بصح الحاجة اللي ما كانش يقارحها هي باه تجي هاد الشيبانية تدرق لها la vie، هي وراجلها راهم يتفاهموا ما بلاصة يروحوا لها وكاع. هادوك couple vrai ما عندهمش زهر. راه وتشحطها ب l'auto تاع الجولف رايح ل destination اخرى تاليك، طاح طيحه الكلاب وما يطيحوهاش. What the fuck? Holy shit. Am I okay? No. اوه هذا صاروخ وهذا فيديو تاع destination اخرى تاع سما باين اش غادي يصرى. هيا نتفائلوا، هيا هيا قلع، هيا هيا طلع، زيد في ال vitesse. علاه راك تقلع؟ علاه؟ ما كان لا تفاؤل لا والو. الصاروخ هذا دار محاولة طيران فاشلة. هوب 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 هوب، راه عاود مولي. معليش كون ما ينحرقش يقدو غير هو ويعاودوا يخدموه. لا النار شالت وما فيهاش. زوج نساء في فلوكة وحدهم. Ça y est هادي destination اخرى تانيك officielle، باينة غادي يديروا حاجة شكلها باينة. اليك على جال قرعة jus دروك فلوكة راهي وحدها بلا شوفير. اليك صاحبتها تحلبت بلي راهم في الزبل، تسمى يليق هي تروح تركب في الفلوكة باش تحبسها. بصح شا دارت؟ هي تاني طاحت في البحر. دروك فلوكة راهي وحدها رايحة ل destination اخرى تانيك. هيا تصويرة شابة، زيد حبة، زيد حبة واحدة أخرى. أي عيطوا l'ambulance. هادي راهي واقفة تما باينة بلي غادي تزلج وتروح destination أخرى تاني. hop hop hop. الكلب مسكين راح destination أخرى تانيك، ماشي هي راح ضحية عنف. لا هادي ما كنتش قارحها كاع. ويوم وجا قداري جاية، راهي تجبد الشط complet. لا راحوا في الخرا، راحوا في الخرا، راحوا في الخرا. La police راهم يلعبوا basket مع الشعب برا. هذا راه بكوسيما ونواضر طايح خشين ويطيح على المؤخرة تاعه، ça y est ما غاديش ينوض يبسن تما. هذاك راه فوق la scène واللي يغني راه يقول له نقز عند الشعب. اودي ساعفني ما ديرهاش. عاود ولا راه يقول له انا عارفك راجل نقز. ويو اوف انا ضريت في بلاصتها يا محينك. destination اخرى تاليك direct. هاد الكليب دليل بلي الارض دائريه. واه واه كون جات مسطحه هاد l'auto ما سمشاش كيما هكا. هذا كي راه يتمشى جنب. هذا راه يلعب Forza 5 برا، راه يدريفتي تاع شارة مطلع les points. هذا دار record تاع drift، راه رايح destination اخرى عليك جنب. هذا اللي في الطريق كاع حشاها لهم، كاع حسبوه باغي يدور وهو كمل نيشان. انا نشوف R4 دير هكا ولا كاش l'auto قديمه، كلي l'auto تكون ancien combattant راك فاهم. بصح Camaro خويا شدرت لعبه ولات كيما هكا.